الله وبركاته. ازيكم عاملين؟ النهارده الفيديو يكون هنعمل فلوج البحر. بس لما نبدا الفيديو متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب واهم حاجه تفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصلكم اي فيديو جديد يوصل على القناه. ودلوقتي يا جماعه دي الجوله الاولى. فايدة تهددني ان انا اروح من عند المبنى ده واروح لها من عند الحته اللي هناك دي. بعد كده اروح وارجع 3 مرات. يلا نبدأ. وكده يا جماعة أول جولة بتكون خلصت. ودلوقتي يا جماعة رفايدة تهددني تحدي تاني، والمفروض هما يبقوا 5 تحديات وهي احنا كده عملنا تحدي. فاضل 4 تحديات. التحدي التاني أجيب لها 5 صدفات يكونوا سلام ما فيهاش ولا كسر. دلوقتي يا جماعة وهي صدفة تانية اهي سليمة ما فيهاش ولا كسر. وهي واحدة تانية ما فيهاش كسر برضه ولا كسر. 5 صدفات ما فيهاش برضه ولا كسر اهي. واحدة 5 ما فيهاش برضه ولا كسر. كده أنا كسبت التحدي. ورينا بقى كلهم. حط الدور الأول. دي آخر طوبة أنا جبتها. دي رابع صدفة كنت جايبها. وهي دي كانت تالت صدفة بس طلعت رابع ثواني. دي تالت صدفة. مش راضي يطلع. ودي أول صدفة. صمتوت الله. ودلوقتي يا جماعة رفايدة تحدتني أنط 50 مرة، وده التحدي التالت. أوبا دلوقتي يا جماعة التحدي الرابع. يا لهوي عملت كل التحديات. يا لهوي. التحدي الرابع بقى أطلع السلم 20 مرة. وسلم كبير، يعني المفروض إن السلم يبقى صغير أطلعه 20 مرة، لكن هو ودلوقتي يا جماعة هقف على رجل واحدة لمدة دقيقة. يلا نبدأ التحدي. خلاص لا رجلي وشكلي بسرعة. دلوقتي يا جماعة أنا عملت 5 تحديات بس كسبتها في 4 وخسرت خسارة في